لظروف قاهره. السيد بغى يبيع ما شاء الله تبارك الرحمن وبثمن جد جد مناسب. الناس اللي كتقلب على شي همزه مزيانه والناس اللي كتقلب على ال calme وعلى السكنه، اجي شوف الاطلاله اللي كتفتح الشهية باش تسكن في هذه المنطقة ما شاء الله تبارك الله. همزه العمر اللهم بارك. زيد ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف لي الاطلاله في التجزئة السكنية الرائعة اللهم بارك ما شاء الله تبارك الرحمن. الطبيعة، شوف لي الهدوء وال calme. عندك راه فينا مباشرة مع مسجد النور ما شاء الله تبارك الرحمن، الحي ال calme. اجيو معايا نكتشفوا شنو كاين. مرحبا مرحبا الف مرحبا. غنعطيكم معلومات كلها على المنزل من بعد ما كندخلوا للدار. اولا 98 متر اللي كاينه في ال titre ما شاء الله تبارك الرحمن، وكاين بيت في السطح اللهم بارك. المنطقة السكنية الرائعة ال calme، معروفة بالناس اللي اللهم بارك ما شاء الله. اول حاجة كندخلوا كنلقاو ال séjour اللي على اليسار، هذا ممكن ديروا بيت، يعني اللي بغى يديروا بيت ممكن يديروا بيت. وشوف لي الصالون تبارك الله تواسع ما شاء الله تبارك الرحمن، تواسع اللهم بارك. والصالون رائع كيطل هنا على la cour ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني la cour جاي في واحد يعني المساحة ديالو كبيرة ما شاء الله تبارك الله، يعني اطلالة مفجه والدار مشمشه 100%. وهذه المساحة عاوتاني ال deuxième séjour، كاين premier séjour كاين deuxième séjour ما شاء الله. يعني عندك وسط الدار كبير اللهم بارك، فين بحال جوج صالونات، هادشي اللي كاين بحال جوج صالونات ما شاء الله تبارك الرحمن. زيد على اليمين كنلقاو البيت الاول ما شاء الله تبارك الرحمن، 98 متر اللي كاينه في ال titre، والثمن جد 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 مناسب ما شاء الله تبارك الرحمن، لان السيد ما ساكنش هنا، ساكن في الناظور وبغى يبيع لظروف واسباب، يعني داير ثمن جد مناسب وبغى يبيع في اقرب وقت، ثمن جد مناسب ما تلقاوش هنا. خلاص الاطلاله على الدرب اللي ورينا لكم ما شاء الله تبارك الرحمن. ها هو البيت بلاكارات الفوق بالبلاكار ديالو بكلشي ما شاء الله. كنجيو لهنا كنلقاو ما شاء الله تبارك الرحمن، كنجيو لهنا كنلقاو الحمام ما شاء الله، الدوش ما شاء الله تبارك الرحمن، الدوش مجلج حتى الفوق. كذلك كنلقاو البيت، البيوت كبار. البيت الثاني اللي عنده البالكون بطبيعة الحال، البالكون راه دير فيه قهوة وجليسه رائعة ما شاء الله، تقهوى وليداتك ما شاء الله تبارك الرحمن، كلشي داخل clima كلشي. ها هو البالكون ما شاء الله تبارك الرحمن. وبطبيعة الحال راه اللي بغى غيدخل ضروري كاين شوية ديال الاصلاحات. كذلك غنمشيو للكوزينه دابا، ها هي تبارك الله كبيرة بكلشي ديالها، حتى الكوزينة كتطلع على la cour، يعني الدار مشمشه ما شاء الله تبارك الرحمن، مبرده بجوج شمشه ومبرده. وحدها الطواليت بلديه، كاينه الطواليت بلديه حتى هي كتطلع على la cour. فالدار اللهم بارك ما شاء الله همزه جد جد مناسبة. هادو دروج.